السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، والنهاردة هناخد إزاي إن إحنا نقدر نتعامل مع مجموعة من العمليات الحسابية على الكسور. الكسور والأعداد العشرية، يعني في عندي هنا 42.9 ده عدد عشري مضروب في 5/13 كسر اعتيادي، ناقص 14.3 عدد عشري مضروب في بين أقواس كسور اعتيادية، هنا 7/26 ناقص 1/13 زائد 1/2. ازاي ان احنا نتعامل مع هذه بحرفية في أقل وقت ممكن بدون استخدام الآلة الحاسبة؟ على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الكسور يجدها واختبارات الذكاء يجد في قائمة بعنوان اختبارات الذكاء، وفي قائمة أخرى لشروحات الكسور. نبدأ الفكرة والطريقة، ورجاء إعطاء اللايك ومشاركة الفيديو، وما تنسانيش في التعليقات الداعمة. نبدأ الطريقة. في بداية الأمر احنا هنا هنتعامل معاها بترتيب العمليات، لأن في عندك ضرب وفي طرح وضرب وطرح وفي جمع. طيب نبتدي إن احنا نشتغل من احنا شايفين معانا أقواس، هنا في أقواس، يبقى لابد من التعامل مع ما بداخل الأقواس في البداية. فهنا بالنظر للأقواس هتلاقي هنا المقامات، هنا 26 13 2 في 13 ب26، يعني إذا المقام الجديد اللي أنا أخده ممكن يكون معايا هنا 26. طيب 26 هنا المقام، يبقى على طول مباشرة تنقل البسط، مفيش أي مشكلة، وعلامة الطرح تنزلها. ليه؟ 26 على 26 بواحد، واحد في 7 ب7. طب هنا 26 أنت بتقسم المقام الجديد على المقام القديم، 26 على 13 يكون الناتج 2، 2 اضربه في واحد يكون الناتج 2. طيب في إشارة إيه؟ جمع، ننزل الجمع. 26 على الاتنين يعني نص 26 13، 13 اضربها في واحد يكون الناتج 13. طيب هنبتدي ان احنا هنا المقام طبعا 26 موجود معايا. طيب السبعة هنا 7 ناقص 2 5. طيب 5 و13 يكون الناتج 18. بالنظر عايزين نبسط فوق وتحت، يبقى الاسم على الاتنين، 18 على الاتنين يعني نص ال 18 9، وهنا 26 نصها 13، يعني إذا المنطقة دي كلها الناتج بتاعها هيكون 9 على 13. هنا قسمنا على الاتنين عشان الناتج، عشان إيه الكل يكون عارف أنا بعمل إيه. طيب يبقى هنا هبتدي أكتب المسألة بالصورة التالية. هيكون معاك هنا 42.9 مضروبة في هنا 5/13 ناقص 14.3 مضروب في كام؟ 9/13 اللي هو ناتج ما بداخل الأقواس. هنا هنبتدي نشوف إن في كسر اعتيادي موجود وفي كسر اعتيادي، والاتنين المقام عندهم كام؟ 13. جميل جدا. طيب ونركز في العدد ده اللي موجود معايا ده، اللي هو 14.3. ال 14.3 ده لو انت ضربته في 3 هيدي لك الناتج اللي موجود هنا. اهو 3 في 3 9، وهنا الفاصل 10 ينزل، و3 في 4 12، 2 ومعانا الواحد، و3 في 1 ب3 و1 4. جميل جدا. طيب يعني ده هيفيدنا في ايه؟ ان احنا ممكن نخلصها بسهولة جدا، ان احنا ناخد كعامل مشترك هنا ال 14 اهو و3 عامل مشترك مضروب في كام؟ احنا اتفقنا هنا دي المقامات هنا 13، يعني 1/13 في. طيب واحد هيقول لي فين النواتج؟ هقول لك. احنا اتفقنا ان هنا العدد ده لو اتضرب في ده عبارة عن 3 مضروب في 14.3. طيب هنا ده موجود 14.3، يبقى الباقي كام؟ التلاتة. جميل جدا. طيب وهنا احنا خدنا 1/13، اسف، هنا 1/13 كعامل مشترك بين الاتنين دول. من الباقي اللي موجود هنا؟ الخمسة، كان قبلها علامة ضرب اهي في الخمسة. جميل جدا. ناقص هنا كام؟ التسعة اللي موجودة هنا. بص لها كويس، دي فكرة وطريقة جميلة جدا. مش عاجبك اشتغل بالطريقة التقليدية، مفيش أي مشاكل، بس احنا بنتفادى لأن في فواصل عشرية هنا. طيب هنا في أقواس زي ما اتفقنا، يبقى لابد إن احنا نوجد ما بداخل الأقواس في البداية. 5 في 3 ب15 ناقص 9، يعني الناتج هنا هيكون 6.
الناتج هيكون معايا 6. طيب هنا العدد ده يقبل القسمة على 13. ازاي بيقبل القسمة على 13؟ يعني ده على 13 فالواحد، والناتج ده على 13. تعال ما نقسمه كده على 13 ونشوف الناتج هيكون كام. 14 و3 من 10 اقسمها لي على 13 اهي. ال 14 على 13 يكون الناتج 1، اضربه في 13 يكون الناتج 13. هتيجي تطرح، هيكون هنا 3 والفاصل، وهنا 1. 1 و3 من 10 يعني إذا في فاصل 10 لازم نطلع الفاصل العشري هنا. بالتالي هيكون الناتج 1. 1 لما تضربه اهو هيديلك نفس الناتج في عملية الطرح. يبقى إذا الناتج هنا هيكون 1 و1 من 10. أصبح الناتج النهائي 1 و1 من 10 مضروب في كام؟ مضروب في 6. يعني إذا لما نضرب العدد ده نضربه في 6. 6 في 1 أدي 6 والفاصل العشري، و6 في 1 تاني ب6. يعني إذا الناتج النهائي 6 و6 من 10. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.